بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا باشمهندسين؟ اخباركم يا رب تكونوا بخير. حابب اعرفكم بنفسي. انا باشمهندس احمد عصام، نتورك سكيورتي انجينير شغال في مجال النتورك سكيورتي اكتر من سنه. انا حبيت ان انا اشرح لكم ان شاء الله مع بعضينا على اليوتيوب، وارفع لكم على اليوتيوب محاضرات الكورس بتاعت فورتي جيت فايرول. الفورتي جيت فايرول ده نوع من انواع الفاير وولز في مجال النتورك سكيورتي، لازم تكون درسه بالظبط وفاهم الفيتشرز بتاعته علشان تقدر تواكب سوق العمل في مجال النتورك سكيورتي، وتقدر تبقى عندك الكابابيلتي انك بتحسن من نفسك وتعرف معلومات ازيد واكتر وكده، والكلام ده كله بتطبق عملي. سواء كان انت لسه طالب في جامعه حابب مجال النتورك سكيورتي، سواء انت كنت طالب، سواء انت كنت لسه متخرج وعايز تشتغل وتذاكر كورسات، سواء انت كنت شغال في النتورك سكيورتي بس لسه ما عندكش خلفيه عن الفورتي جيت فايرول وعايز تنهاسمنت في نفسك. فانت ممكن تتفرج وتشوف الكورس بتاعنا باذن الله على اليوتيوب. طيب، انا حبيت ان انا اعمل كورس الفورتي جيت فايرول ليه؟ انا حابب ان انا لقيت ناس كتيره جدا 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 شغاله مع بعض مع نفسها سيلف ستادي، او بتاخد مع اي، بتتفرج على اليوتيوب او تذاكر مع اشخاص يعني. الفكرة كلها بحسهم إن هم بيذاكروا نظري أكتر من عملي. أنا مطبقش عملي، أنا بشوف على طول نظري نظري، آخد الكونسبت وخلاص. طبعا ده غلط، لأن أنت النظري مهما كان أنت خدته ككونسبت هيقع منك وهتنساه، إلا يعني لو طبقت مع عملي. عملي هو اللي بيثبت المعلومة. فعشان كده أنا عملت فوكس في الكورس بتاعي، إن أنا أي معلومة أديها لك نظري حتى لو كانت عبيطة ما تستاهلش لاب عملي أعملها معاكم في لاب عملي. ليه؟ لأن أنت لما تاخد بقى جزء النظري وجزء العملي مع بعض هتبدأ تفهم وتعرف احنا ليه عملنا كده، طب احنا استخدمنا كده ليه، طب ده بيأثر في ايه، طب ده بيأثر في السلب بايه، طب ده في الإيجاب في ايه، وبتعرف الدنيا ماشية ازاي بالظبط، وتفهم كونسبت الفورتي، كونسبت الفاير وول. انا كل اللي محتاجه منك بس ان انا عايز لاب 8 جيجا رام، عايز هارد اس اس دي، عايز طبعا تكون اهم حاجه من اللاب والهارد اس اس دي تكون بس مذاكر سي سي ان ايه. مش شرط تكون ممتحن فيها وتنين يعني، لا انا بس عايزك تبقى فاهم كونسبت عشان لما اجي اشرح لك يعني ايه اي بي مثلا. مش اشرح لك يعني ايه اي بي يعني مثلا، وانا بتكلم في العملي وبقول لك الاي بي كذا، تبقى انت فاهم يعني ايه اي بي، فاهم يعني ايه ماك ادرس، فاهم يعني ايه دي اتش سي بي، فاهم يعني ايه دي ان اس. ما اقدرش اشرح الحاجات دي كلها من الاول او انت بتفهمهاش معايا عشان انت مش واخد سي سي ان اي. فده كان هيسهل عليك كتير جدا جدا لو انت واخد سي سي ان اي. طيب، المهم نرجع للبوينت بتاعتنا. زي ما قلت لكم يا باشمهندسين ان ان شاء الله ان شاء الله هنعمل برضو، يعني هننزل الفيديوهات بتاعتنا على اليوتيوب وتمشي معايا ستيب باي ستيب. ان شاء الله هيبقى في جروب واتساب هرفعه في الديسكربشن بتاع الفيديو مع الصفحه بتاعتنا اللي على الفيسبوك، اللي هرفعها برضو معاكم في الديسكربشن بتاع الفيديو. ان شاء الله من خلال الجروب واتساب ده اي حد بيتفرج على كورس فورتي جيت فارول على اليوتيوب بتاعي، على الشانل بتاعتي على اليوتيوب، وحابب اللي هو يدخل في الواتساب جروب ده، بحيث ان احنا الناس كلها تتناقش مع بعض. لو في حد عنده مشكله يعرضها، ان نحاول نحلها مع بعض. حد مثلا محاضر النهارده ما فهمش حته معينه فعايز يشرح، عايز يتناقش فيها على الواتساب مثلا، او يفهم حته صغيره فيها ما وصلتلوش اول معلومه، يبعت على الواتساب ونرد على بعض. فان شاء الله باذن واحد احد هيبقى في جروب الناس كلها ممكن تدخل عليه وننتراكت مع بعض كلنا، والحاجات دي مفيده جدا جدا للاشخاص كلها. طيب، مش بس كده، احنا ان شاء الله اخر باذن الله، لو ربنا مقدر خير ان شاء الله، اخر الكورس خالص لما نرفع كل الفيديوهات على اليوتيوب، اهم حاجه بس انك تكون عامل سبسكرايب للشانل بتاعتنا ان شاء الله. هيبقى في حاجه اسمها اسسمنت، احنا هنعمل امتحان في عباره عن الامتحان ده، او الكونتنت على الامتحان ده عباره عن ان احنا درسناه كله خلال فتره بتاعت فورت جيت فاروق، الكورس اللي احنا شرحناه خلال الفتره اللي احنا شرحنا فيها الكورس هيبقى فيها امتحان، بحيث انك اي حد ممكن يدخل الامتحان ده بس يكون عامل سبسكرايب على الشانل، ويكون طبعا مذاكر من الحاجات اللي احنا بنشرحها، لان الامتحان ده هيبقى فيه اسئله من اللي احنا شرحناه. خلال السلايدز كتيره بقى، وخلال الفيديوهات الكتير اللي احنا نزلناها على الكورس ده او بنشرح فيها الكورس ده. طيب، ايه فكره الاسسمنت ده او الامتحان ده؟ بصوا يا باشمهندسين، احنا قلنا ان احنا هنعمل اسسمنت، بحيث هنشوف اول 3 اشخاص جايبين درجه عاليه في الاسسمنت دول. اول واحد خالص هيبقى ليه خصم 75% على امتحان الان سي 4، وبالضمب بتاعه، يعني اديله فاوتشر 75% وبالضمب بتاعه، وهنحجز له ويقدر يروح يمتحن الامتحان بشهادة دولية ان سي 4 من فورتنت وياخدها. تاني واحد هياخد خصم 50%، تالت واحد هياخد خصم 25%. فأنا عايزكم أول ما أنزل الفيديو إن شاء الله
مع بعض. اي فيديو ينزل بيشرح فيه اي كونسبت او محاضره يعني، الفيديوهات بتاعت المحاضرات اللي هتنزل اول باول تذاكرها، تعرفها تطبق عملي، ان الاسسمنت ده هيبقى فيه اسئله في العملي برضو. فعايزك تكون مذاكر كويس اول باول، بحيث لما الامتحان الاسسمنت ده ينزل اول ما تخلص الكورس تبقى مستعد له كويس جدا، وتاخد الفوشر وتروح انك تاخد الخصم. الخصم لو انت اول او تاني او التالت تاخد الخصم ده، وتمتحن امتحان دولي بتاع الان سي 4، وتبقى عندك شهاده دوليه من فورتنت ذات نفسها. طيب، دي حاجة. الحاجة التانية اللي كنا بنتكلم فيها، إن شاء الله نعمل واتساب جروب ده، بحيث أي حد عنده مشكلة أو أي حاجة نتناقش مع بعض فيها. ناخد رأي بعض في آراء أي حد عايز يسأل أي حاجة بس لازم يكون في محتوى الكورس، في محتوى الكورس بتاع فورتي جيت فارول. أي حاجة بره الكورس ما نتكلمش فيها على الجروب ده. طيب، أنا كده يا باشمهندسين عشان ما أطولش عليكم، أنا بس دي محاضرة تعريفية بعرفكم عن نفسي بس، وأعرفكم إحنا هنمشي إزاي. إن شاء الله بإذن الله إحنا كل 3 أيام هينزل فيديو أو يومين على حسب يعني ما نشوف. تذاكروها أول بأول، وهرفع لكم في كل فيديو الحاجات اللي إحنا يعني التولز اللي أنا استخدمتها في الفيديو ده، أو البي دي إف أو أي حاجة، وهرفع لكم إن شاء الله لما نعمل الجروب بإذن الله، وهرفع لكم الديسكريبشن بتاعه على الواتساب. باذن واحد احد هرفع لكم معاه كتاب فورتي جيت اللي هو نازل من فورتي نت، اللي احنا بنذاكر منه وبنشرح لكم منه، من شركه فورتي نت، فورتي جيت فارول. طيب، ان شاء الله بقى هنبدا نتكلم باذن الله، بنحط قدامه كتير بقى باذن الله، نتكلم عن فورتي جيت فارول ونتكلم ونشوف اللابات والحاجات دي كلها. حابب بس اعرفكم بنفسي، ان شاء الله باذن الله تفهموا الكورس ده وتطلعوا منه مبسوطين ومستمتعين بالكورس، وتبقوا فاهمين يعني ايه فارول، يعني ايه سكيورتي. يا رب أكون يعني على قدر قدر الاستطاعة، على قدر الثقة بتاعتكم لما تتفرجوا على الفيديوهات بإذن الله. عشان ما أطولش عليكم، يا رب ألقاكم في حلقات قادمة كتير إن شاء الله، وإن شاء الله تبقوا في أحسن حال وفي خير وسعادة. وإن شاء الله بإذن الله تطلعوا من الكورس ده فاهمين ومستمتعين بالكورس، ومتحفزين إنك تاخدوا حاجة تانية في مجال السكيورتي، وتقضيتوا نفسكم وتنهاسمنت في نفسكم كتير. كان معاكم باشمهندس أحمد عصام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وألقاكم في حلقات قادمة كتير بإذن الله.